السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم وارث فيت. اليوم فيديو بزاف شباب ومعمر بالنصائح والإرشادات. إذا راك حاب الظهر تاعك يولي في، تبع حتى للأخير وبارطاجي مع صاحبك وما تنساش تشترك في القناة. المومو هذا بزاف سبيسيال. إذا كنت رايح للقاعة الرياضية دي بريفيرونس ريح وحدك، طلع التركيز تاعك وابدا تتصور يعني في لاسيونس تاعك كيفاش راح تكون، ويعني كونك ايجابي مع نفسك وعلى بركة الله. إذا كان عندك أي شك في نفسك أنك ما تلحقش، إذا كان عندك أي فكرة سلبية أرمي عليك، استمد القوة تاعك من الدواخل تاعك وانت تاكل على ربك. لأنه في آخر اليوم الصح وش تقول على نفسك ماشي الناس وش تقول عليك. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله عندنا حصه ضغط. الناس اللي حابه يعني بروفوار لو في هذاك الظهر، معايا اليوم سيد احمد. سيد احمد اطلت المنس فيزيك ان شاء الله، ان فيتور شامبيون، عنده 17 سنه. مبارك ان شاء الله تشوف لا مسكينه مليحه. السيارة ما تقدرش تقلع ديريكتومون بالسانكيام، لازم تجوز بالبريمير دوزيام حتى تلحق للسانكيام. اذا الجسم تاعك يعني نفس الشيء، ما يقدرش يبدا ديريكتومون لي زيكزارسيس، لازم لي زيشوفمون وحاجة، والتحمية حاجة مهمة بزاف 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 في اي سبور. هاد ليكزارسيس شغل ايشوفمون وبريباراسيون لو كروند دورسال هكذا، باش ان شاء الله كي نبداو البروغرام تاعنا نكونوا يعني ديجا يكونوا يعني لي ميسكل يكونوا بيان ايشوفمون. لي زيشوفمون حاجة امبورطونت بزاف بزاف بزاف، سوا سوا في الميسكيلاسيون ولا في اي سبور. وخدم خدمة دو كاليتي، اوكي؟ متخدمش هاديك الخدمة ديك تاع هكذاك، باسكو مكاينش منها. بصح سوا ميم سي لو بوا تاعك يكون ليجي، خدم خدمة شابة دو كاليتي. كونتروليه، اوكي؟ متخليش لا غرافيتي هي اللي تطلعو، ملي تطلع الكرافيتي، اوكي؟ إذا هذا هو أول تمرين، لابار فيكس. دي بريفيرونس تخدم لابار فيكس تاعك في بداية الحصة، لأنه في نهاية الحصة راح تكون يعني متعب ومرهق بزاف. دونك إن شاء الله راح نسيي نخدم ما بين 10 إلى 15 من ريبيتيسيون، وتكون خدمة يعني لو كاد خدمة يعني خدمة شابة. الله بسم الله. 4 سير. 4 سير.
deuxième exercice, tu peux changer la barre هذه plutôt la barre الكبيرة دير فيها la barre simple. Ok, يعني pour avoir هذاك le contrôle parce que هذه تن كبيرة معوجة وكامل. Il vaut mieux utiliser هذه يعني personnellement ce que je préfère. Alors, la prise, supination, ماشي pronation. Plutôt la prise تكون هكذايا. هكذا باش نسيبليو الميليو تاع الطول. نسيبليو هكذا. اوكي. دوز ريبيتيسيون. هذا البروغرام ديال ماس. هذا البروغرام للناس اللي حابة تزيد لا ماس مسكولار. اوكي. بسم الله. هنايا le plus important c'est le contrôle. Ça cache le contrôle. Deux. قلنا لاري هدايا امبورطون بزاف. لاري هذا اللي راهو يدير فيه يخلي هذاك الوقت للسيرفو تاعك تعطيلو هذاك الكونسونطراسيون. ربي قيدين زين نيجاتيف يعني لافاز نيجاتيف تكون تطلع هذيك هي لا بلوز امبورطون ثم هي الخدمه تاعك تكون تطلع ماشي كي تقول يعني ماشي كي تهبط كي تكون تطلع انت طلع ما تخليش الجرافيتي يطلع ما تخليش يعني الجاذبيه هي تطلع. اوكي كنترول les compétitions كامل يعني se gagne de dos كي تكون de dos فهمت يعني كيما روني كولمان كيما لي بودي بيلدر سوا بودي بيلدر ولا بودي بيلدينغ كلاسيك ولا مينز فيزيك ولا اي كاتيجوري لو دو هو اللي عليه بزاف لي بوان. اوكي دونك اخدم الدو تاعك لا راك حاب تبرسي في الكون. هاي روح الديبار تروازيام اكزرسيس. troisième exercice عندنا تيبار. هذايا ليكزرسيس هذايا ولا لا ماشين هذه تعوض روينغ بالبالا سوا سوبيراسيون ولا بروناسيون يعني كو سوا تحكم لا بريز هكذا. اوكي هذه لا بريز تسيبلي بوكو بلوس لو ميليو تسيبلي الوسط. اوكي ولا بريز هذه تسيبلي كروند دورسال يعني تسيبلي هذه لا بارت. بسم الله انا شقيقه عندي سته باسكو فيه ستريس كبير على النهار.
بروناسيون وزوج سوبيناسيون. خدمنا لابار فيكس بروناسيون اوكي سيفينا بوكو بزاف يعني لو كرون دورسال. دوكا نخدم بروناسيون نخدم هنايا بلوتو سوبيناسيون. بسم الله. Exploration of space. سيد احمد سقساني قال لي اغزر في الكاميرا سقساني قال لي واش معناها بليس دو ماس، واش معناها لا ماس. لا ماس فيها زوج، فيها الكتله العضليه وفيها لا فورس. لا فورس حاجه ثاني يعني حاجه مهمه للانسان، اي اتليت يعني حاجه مهمه يربح لا فورس في لا بريباراسيون تاعو. بسم الله. Troisième série. On va garder la charge la même charge. Pour les répétitions, Inch'Allah, j'essaierai de نلحق حتى ل 12 entre 10 et 12 répétitions. C'est très important parce que ce secret كامل راهو في les répétitions. كاين بزاف اللي يدير بزاف لا شارج ويخدم 4 ريبيتيسيون ولا هذا يعني بروغرام دو فورس، تخدم 4 ريبيتيسيون 6 ريبيتيسيون. اوكي دونك حنا نخدموا هنايا l'hypertrophie musculaire. Let's go. Comment? بسم الله. quatrième exercice, plutôt quatrième série. Donc, on doit garder
لانتونسيتي عاليه يعني اون دون ماكسيموم سورتو في لي ديرنيير سيري. الوغ السبتة باينه، السبتة لازم. هذا ليكزارسيس هذايا هو ميور اكزارسيس تاع الدو، يقيس لك كلش يعني الظهر تاعك كامل وفيه يعني بوكو ديزولاسيون وتسيب لي يعني لو دو تاعك كامل وبالجهه حاجه يعني عندك بلوس دو كونسونطراسيون كي تخدم بالجهه، كي تخدم يونيلاتيرال عندك بلوس دو كونسونطراسيون يعني تقدر تفوكاليزي بوكو بلوس. الحمد لله كملنا لا سيونس، اون ابي يعني ريوسي لا سيونس ا 200% الحمد لله. واش تقول سيد احمد؟ كانت حصه بزاف كملنا ونتمنى يسيروها هذه قادرين نطلع يدير لا سيونس هذه يعني بوغ افوار هذاك لو دو في اوكي. هذا اتليت ناس فيزيك وان شاء الله فيوتشر شامبيون ان شاء الله يدي شامبيون الجيري ومام يعني عنده 17 ans الله يبارك. 17 ans بالك انت بالكاميرا ما راكش تشوف يعني لا ماس مسكيلار اللي عنده اوكي يعني ما شاء الله. ربي يوفق كل انسان وإلا كنت موتيفي وعندك هدف تلحقه توكل جيست على ربي اوكي. والسلام عليكم.